Enregistrement. OK. Donc, les résumés sur les équations avec la méthodologie des équations différentielles, soit de résumé. C'est مش كيما شفتوا غير méthodologie نعرف نخدمها وصافي. OK. Donc, puisque هذا أول مرة OK. Donc, نبدا الأولى. Donc, هنا شنو عطاني 1. Donc, y2' زائد y' ناقص y est égal à juge exponentielle 3x. D'accord. Donc, la méthode suivante, donc, on a donc, on a d'abord fait le cas ديال g de x كتكتب على هذا الشكل الثاني على الاول exponentielle alpha x fois واحد البولينوم e de x. دونك هنا خصنا نعقل على هاد الحالات اللي هضرنا اللي ديسكوتيناهم البارح. دونك اللي كيهمنا في هادشي كامل هو هاد الالفا اللي قدام الاكسبونونسيال. داكور. الا كان ني با راسين لا سوليسيون بارتيكولير كتكتب على هاد الشكل اكسبونونسيال فواحد كي دو اكس و كي دو اكس نقلب عليها. الا كان الفا ايت ان راسين سامبل كنضرب في واحد اكس، كان راسين دوبل غادي نضرب في اكس او كاري. اوكي. دونك غادي نرجع لهنا. دونك هنايا شنو هو الفا ديالي 3. وشنو هي بي دو اكس؟ دونك كنحط هنايا الفا. بي دو اكس وشنو هي بي دو هي واحد ولا 2. اوكي، يعني بولينوم كونستانت. داكور. دونك اول حاجه غادي نبدا نقلب على لا سوليسيون هوموجين. دونك y دو بريم او لا سون سيغومون. دونك اول ايتاب équation différentielle sans second, les y2' plus y ناقص y est égal à 0. قلنا كنقلبوا على l'équation caractéristique. هي l'équation caractéristique ديال هذه هي r au carré plus r. OK. Les racines ديال هذه l'équation caractéristique. دونك كنحسب دلتا هو b au carré ناقص 4 ناقص 6. دونك 6 12 18. دونك هادشي يعطيني 25. 25. OK. Donc 5 au carré. Donc les racines هنايا غادي يكونوا هو R1 هي ناقص 1 ناقص 5 على 2 و R2 كتساوي ناقص 1 زائد 5 على 2. هنا تجيني موان 3 وهنا غادي تجيني 2. دونك هنا لقيت لي راسين. سي بون. وي. نرجع عاوتاني شنو قلنا لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك هنايا دابا راه كنناقش هاد الحالات الاولى. دونك قلنا فاش كتكون دلتا بوزيتيف لا سوليسيون بارتيكولير كيفاش كتكتب هوموجين كيفاش كتكتب على شكل لامدا اكسبونونسيال بلس نو اكسبونونسيال. سي بون. دونك ها هي لا سوليسيون ديال ليكواسيون سون سيغومون. دونك y ديال نسميها سون سيغومون هي الفا فوا ليكسبونونسيال ديال
ناقص 3x زائد بيتا fois l'exponentielle ديال جوج x avec alpha ou bêta appartiennent à. D'accord? Deuxième étape, on va d'abord la solution particulière. Une solution وهنايا شنو قلنا كنشوفوا هاد الفا هذا واش il appartient aux solutions. Donc هنايا قلنا بان الفا est égal à 3 مالو il n'appartient pas aux solutions. شنو هما لي سوليسيون اللي قلنا ديال ليكواسيون كاركتيرستيك هما ناقص 3 وجوج. اوكي شنو قلنا فاش ما كيكونش غاسين فاش ما كيكونش الفا غاسين شنو كندير هنايا y بارتيكولي كتكون هي ليكسبونونسيال في واحد كيو دي اكس. سي بون شنو هو الدوغري ديال كيو دي اكس؟ ها كنت كاتبو هنايا هو الدوغري ديال هذاك بي. حنا في الحاله ديالنا الدوغري ديال بي واحد زيرو بلوتو ما عندهاش دوغري حيت كونستونت. دونك حتى هاد كيو غادي يكون كونستون. سي بون اوكي دونك قلنا alpha n'est pas, donc في الحالة la solution particulière qui se met y0 ajouter شنو قلنا تكتب؟ قلنا هي l'exponentielle ديال alpha x fois هنا قلنا ما كنضربوا لها في x لا والو يعني عندي m est égal à 0. donc normalement en général كنكتبوا x à la puissance m fois q de x. بما ان هنايا 3 n'est pas racine يعني m est égal à 0. ok donc y de p غتكون هي exponentielle 3x و كي دو x شنو هي الدوغري ديالها؟ قلنا واحد دونك كتكون واحد لا كونستونت حتى هي. دونك انا لقيت لا سوليسيون بارتيكولير ابخي خصني نحدد ديك لا كونستونت هذيك ا خصني نحددها. اذا كي كندير نحددو هذيك ا عنده شي فكره؟ غنغوبلاسيو في ليكواسيون الاولى حيت هي سوليسيون وي حيت هاد y سوليسيون هاد راه سوليسيون سافو راه كتفيريفي ليكواسيون سافو الا عوضت الفوق y دو بريم y بي عندي الحق. دونك شنو عندنا ليكواسيون ديالي y دو بريم زائد y بريم دونك زائد y بريم ناقص 6 y هنا ندير p est égal à exponentielle 3x ou 2 exponentielle 3x 2 exponentielle 3x. اوكي يلا غنحسب كل ترم بوحديته. دونك هنا عندي y بي شنو هو y بريم بي؟ هو 3 اكسبونونسيال 3 وي و y دو بريم بي هو 9 وغادي نعوض كلشي هنايا. دونك هنا شنو غادي تجيني اون فان كونت؟ غتجيني 9 ا اكسبونونسيال 3x زائد 3 ا اكسبونونسيال 3x ناقص 6 شنو قلنا y بي ا اكسبونونسيال 3x هادشي كامل كيساوي 2 اكسبونونسيال 3x. دونك كتبان لي هنا واحد 3x فيهم كاملين ها هي مشات غتبقى لي 9 ا زائد 3 ا دونك 9 ناقص هنا غادي تمشي كامله ولا لا؟ اوكي غادي تمشي كامله. دونك كتبقى لي 6 ا est égal à 2 donc a est égal à 3 a égale 1 sur 3 1 sur 3 plutôt. ok donc انا لقيت a ديالي. اذا شنو هي لا سوليسيون جينيرال؟ il y a la solution homogène plus la solution particulière. واحد دقيقه نسيت ليا. اوكي ممكن صيفط ليا غير واحد الدري كان قال لي تفكر شوف. d'accord ok donc solution générale اللي هي y est égal à y particulier plus y sans son mouvement اللي هي في هذه الحاله 1 sur 3
exponentielle 3x plus lambda exponentielle 3x plus bêta ou la alpha نسميها plus bêta exponentielle شنو قلنا exponentielle ماشي moins 3x sur 2x. OK. وهنا كتقولوا alpha و bêta appartient à R. D'accord. يلا حاولوا الثانيه شويه مرونه مازال ما شفنا هاد لي كادو دوزو ليا السبعه الثالثه دوزو لي غير الثالثه دونك هادي حتى نرجع حيت هاد لو كادو مازال ما شفنا نشوفوا كيفاش كنتريتيو حيت هادي كتكتب على شكل بي دو اكس فوا اكسبونسيال الفا اكس ما فيها لا سينوس لا كوسينوس دونك هادي غادي نشوفوا التريتمون ديالها كيفاش كنديرها. اوكي دوزو ليا الثالثه حاولوا تريزونيو بحال هكا ومنها غادي نحفظوا لا ميثود ونجاوبوا على التمرينات ديالو. دونك حتى لي كيسيون ديال لي زيكواسيون ديفيرونسي ما خصنيش نزقل فيه حتى شي سؤال لا تحس فريمون ساهلين ميثوديك. اوكي يلا حاولوا تصوبوا الثالثه اللي جاو جداد حاولوا يصوبوا الثالثه. دونك الثالثه راه كاتبه لكم هنا واحد بي دو اكس فوا اكسبونونسيال الفا اكس دونك كنقلب على هذا الشكل هذا هاد لا فورم هذه بي دو اكس هي ديك اكس كاري بلس 1 اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون انا نصوبوها. دونك عقلوا على لا فورم كنعقلش انا بزاف y دو بريم حتى قدام النيت. اوكي يلا جوج قلنا y دو بريم ناقص جوج y بريم plus y est égal à quoi? Est égal à x au carré plus 1 exponentielle x. Ok? Donc, قدامي بعدا نحط شنو هي لا فورم ديال هاد ليكواسيون قلنا هي p de x exponentielle alpha x avec alpha est égal à 1 هو هذا اللي كيكون هنايا و p de x هو x au carré plus 1. C'est bon? الدوغري ديال p نحطو قدامي هو جوج. Ça veut dire que الدوغري ديال q حتى تكون جوج. دونك بالنسبه لي جوج جداد راني كنعتمد على داكشي درنا في الكور هذيك المره. دونك دابا راني في هاد لا فورم هادي في هاد لا فورم هادي لا سوليسيون بارتيكولير كنخدم مع ثلاثه ديال الحالات. الا كان هاد الفا غاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك كنكتب على هاد الشكل. طفي الميكرو حاول تطفي الميكرو. اوكي دونك الا كان الفا غاسين سامبل كنكتب على هاد لا فورم هادي يعني كنضرب في واحد اكس. كان الفا غاسين دوبل كنضرب في اكس او كار. هادي لا سوليسيون بارتيكولير خلاص لا سوليسيون سوسوغومون وكنعرف نجبدها ساهله. يلا سير غنبدا. دونك ا يلا قلنا غنقلب على ليكواسيون ديفيرونسيال اولا سون سوغومون. شنو هي ليكواسيون ديفيرونسيال سون سوغومون؟ يعني هاد جي دو اكس هذا ايت ايكال ا زيرو. اوكي ليطاب الثانيه شنو كندير؟ كنقلب على ليكواسيون كاركتيرستيك باش نلقى الحلول ديالها. هي ليكواسيون كاركتيرستيك y او كاري قلنا هي r او كاري y بريم هي r y هي 1 كتساوي 0. شنو هما لي غاسين ديال هاد ليكواسيون هادي؟ اول حاجه خصني نحسب الدلتا b او كاري ناقص 4 ac دونك الدلتا هنايا 0 دونك اصلا عندي كلمه سابقه عامه. اوكي دونك فاش كتكون دلتا ايت ايكال 0 دونك لا غاسين غادي يكون هو 1 ياك. لا غاسين غادي يكون غاسين دوبل ياك. علاش؟ حيت هاد ليكواسيون هادي بامكاني نكتبها على هاد الشكل هي ار ناقص 1 الكل او كاري. يعني هاد الواحد كيعدم ليا
كيعدم لي هذه دو فوا. سي بون؟ اسكو سي كلير؟ Oui, c'est clair. اوكي دونك في الحاله ديال غاسين دو، دونك باش نفكركم في الحاله ديال غاسين دو كنرجع لهنا باش كيكون غاسين دوبل يعني دلتا ايكال زيرو. لا سوليسيون كيفاش كتكتب سون سوغومون لامدا بلس نيو اكس اكسبونسيال ار اكس. دابا دونك هادشي اللي غادي ندير هنايا. دونك لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون سون سوغومون هي لامدا بلس نيو اكس اكسبونسيال ار اكس اللي هي اكسبونسيال اكس avec lambda au nu appartient à R. Donc, on a l'équation sans second. L'étape juge, on a la solution particulière. Qu'est-ce qu'on fait? B, équation, ou la solution particulière. Donc, à la solution particulière, on a la forme d'elle. Donc, nous avons la forme d'elle, est P de x exponentielle alpha x. OK, car j'ai le بالنسبه لي سوليسيون بارتيكولير قلنا فاش كتكتب على شكل اكسبونسيال الفا اكس بي دو اكس شنو كنشوف هذاك الفا اللي فوق الاكسبونسيال ياك واش غاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك ولا غاسين دوبل ولا ني با غاسين. Puisqu'on a racine غنديرو الكاد الثالث. اوكي دونك غنشوف بلاتي فين هو اكسبونسيال هاكا. حنا شنو عندي ار اللي كيلعب لي الدور ديال الفا هو هذا هو الواحد. هو واحد مالو دونك انا نكتبها هنايا خصني نكتبها واحد يتقال الفا يتقال واحد كي ابارتيان لي راسين. دونك سي ان راسين دونك ابارتيان لي راسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. اذا كيفاش نكتبها راسين يلا اذا اي بارتيكولي كيفاش تكتب هي قلنا اكسبونسيال الفا اكس exponentielle alpha x, x à la puissance 2 plus de x. x à la puissance 2 fois q de x. ياك نشوف هذه الحاله الفا راسين دو ليكواسيون. دونك راني في هذه الحاله هذه ابري قلت لكم خصني نقلب على كي دو اكس. وشنو كنعرف شنو هي المعلومه اللي كنعرف على كي دو اكس؟ كنعرف بان الدوغري ديالها كيساوي الدوغري ديال بي كيساوي جوج حيت الدوغري ديال بي ديالي هو جوج. ها مكتوبه هنايا الدوغري ديال بي هو جوج. سي بون. اذا كيفاش كتكتب هاد كي دي اكس؟ كتكتب على شكل ياش x plus دونك انا خصني نحسب ثلاثه ديال لي كونستون. سي بون. بعدا اللي جاو دخلوا جداد واش كلشي مفهوم ولا فهمتي شي حاجه قولوها لي. دونك كلشي مفهوم لحد الان. ممكن نزيد انا هاد لي سيونس غير باش نحاول نافونسيو لو ماكسيموم. دونك علاه كنزيد مره كنزيد لي سيونس في السيمانه il faut كنلقى شي وقيته هكا نديرو شي اكزرسيس او موان بعدا تعرفوا غير لا ميثود. و لي سيونس الاخرين غادي يبقاو تقريبا نخدمو فيهم غير لي زيكزام. سي بون كلشي مفهوم. يلا خليو ميساج اللي اوكي وي سي بون. اسماء ندى اوكي داكور. يلا دابا مازال ما لقيت الايكغيك بي. دونك شنو كندير باش كنلقاو ايكغيك بي؟ اول حاجه كنحسب كنحط ايكغيك بي قدامي اكسبونسيال اكس قلنا اكس او كاري ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. كنحسب ايكغيك بريم. دونك ايكغيك بريم هنا خصني نحدد. دونك اول حاجه سوا غادي ندخل هاد اكس او كاري ندخلها لداخل. هاد اكس او كاري نجيبها لهنا تجي هنا اكس اس 4 بي اكس اس 3 سي اكس او كاري باش تجيني اف فوا جي. اوكي دونك الحاله الاولى غادي نديريفي ليكسبونسيال وهادشي ما غاديش نحدد. زائد
اكسبونسيال اكس ما غاديش نقيسو وهذاك الشيء غادي ندير به. دونك غتجيني 4 اكس اس 3 زائد 3 بي او كاري زائد جوج سي اكس. سي بون. دونك هنايا شويه طويله خصني نديريفي هذا الشيء عاوتاني مره واحده اخرى. دونك ايكغيك بي. دونك عاوتاني نفس القضيه هنا عندي اف فوا جي. دونك اف بريم اللي هي ليكسبونسيال اكس فوا جي ما غاديش نحاديها زائد اكسبونسيال اكس. هنا بيان سور بامكاني نسامبليفي الفوق احسن عاد نهبط ندير الديريفي. دونك نسامبليفي الفوق نجمع لي قد حيت عندي كلشي عامل اكسبونسيال اكس. هنا عندي سويفون اكس اس 4 عندي غير ا سويفون اكس اس 3 عندي بي بلس 4 ا ياك. سويفون اكس او كاري شنو عندي؟ عندي سي بلس 3 بي و سويفون اكس عندي غير هاد جوج سي. دونك ردوا معايا البال ماشي نعرف شي حاجه. اوكي دونك هكا حسن عاد نديريفي هذا. دونك عاد ندير الديريفي سكوند عشان ليكسبونسيال اكس فوا هادشي كامل كتحطو. اوكي بلس ليكسبونسيال اكس عاوتاني غادي نخليها ونديريفي هادشي. دونك بحال غندير لاصوم غادي نعمل نيشان بالاكسبونسيال ونحط هادشي. دونك نحط دابا الديريفي غتجيني 4 ا اكس اس 3 زائد 3 بي بلس 4 ا اكس او كاري زائد جوج. عرفتوني دابا شنو كندير؟ كنديريفي هادشي اللي الفوق. ديريفي ديال الثاني. غير انا عملتهم وحطيتهم نيشان باش يروحوا جا زائد قلنا جوج سي بلس 3 بي اكس زائد جوج سي. اوكي دونك تكون شويه طويله. دونك دابا غادي نعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي اللي هي ايكغيك دو بريم ناقص جوج ايكغيك بريم زائد ايكغيك كتساوي هادشي. اوكي ايكغيك دو بريم يلا. دونك بما ان ايكغيك بي قلنا اي سوليسيون de l'équation différentielle ديالي ça veut dire ça y يمكن لي نعوضها ب y p. دونك شنو غادي تجيني y de p ناقص جوج y بريم p زائد y p est égal x au carré plus 1 fois exponentielle x. وغادي نعوض دابا هاد لي تيرم هادو كاملين هنايا. دونك كتبان لكم بان الخدمه شويه طويله هنا. اوكي مي بوتيتر ابخي فاش نعوض غادي تسامبليفيو بزاف ديال الحويجات. اوكي دونك غنفيريفي غير واش هادشي درت هنايا. هنايا كان بامكاني نزيد نبسط حيت عندي هنايا دي زيكس على بيسونس. حيت عندي هنايا واحد اكس على بيسونس 3 هنا عندي واحد اكس على بيسونس 3 اكس او كاري مع شي حاجه اكس او كاري اكس مع الاكس. دونك بامكاني نزيد نعمل هنايا هادشي اللي غادي ندير. دونك نزيد نعمل باش نقلب على ليكسبرسيون لا بلوس. دونك عندي نحطها من تحت باش ما نبقاش هادشي. يلا شنو غادي تجينا؟ تجي انتيغرال ليكسبونسيال اكس ا اكس على بيسونس 4 اكس على بيسونس 3 شنو قلنا؟ عندي 4 ا زدت عليها 4 ا هي 8 ا بلس بي ياك. دونك دابا درت هادي مع هادي ندوز دابا الاكس او كاري. اكس او كاري عندي 3 بي وهنا عندي 3 بي دونك 6 بي. هنا عندي سي وهنا عندي 12 ا زائد سي بلس 12 ا. اوكي دونك دابا ساليت مع هادي ومع هادي. ندوز دابا الاكس عندي جوج سي وهنا عندي جوج سي. دونك عندي 4 سي زائد جوج 3 6 بي. اوكي دابا شنو درت هادي مع هادي. اوكي دونك باقيه جوج سي. يلا دابا عاد نعوض. دونك الا عوضت في ليكواسيون قلنا ليكواسيون هي y دو بريم ناقص جوج y بي زائد
YP est égal à x au carré plus 1 exponentielle x. OK? Donc, ça va نخدم شي شويه. Donc, عندي واحد l'exponentiel خلاص هذاك l'exponentiel هذاك ديما كيتخزن مع الاخر ما نكتبوه. Donc, exponentielle x ax à la puissance 4 plus 8a plus b x à la puissance 3 plus 6b plus c plus 2a x au carré 4c plus 6b x. Donc هادشي شويه ممل ما خصكم تعاودوا عليه شي شويه. اها دونك انا كتب دابا y بي غنقص منها شحال جوج y بي. اوكي دونك غنضرب هادشي بجوج عاوتاني. دونك جوج a x à la puissance 4 زائد جوج b 8a x à la puissance 3 ياك كنضرب هادشي كامل بجوج هادشي كامل نضرب بجوج ودخلت هذيك الجوج لداخل جوج سي زائد 6 b x au carré زائد 4 سي x. اوكي وعاد نزيد عليها y بي عاوتاني y بي قلنا هي اكسبونسيال x فهادشي. اوكي زائد exponentielle x à x à la puissance 4 plus b à la puissance 3. اوكي وهادشي كامل شحال كيساوي x au carré plus 1 exponentielle x. دونك هاد exponentielle x يمشي لي مع هذا مع هذا مع هذا مع هذا وندير دابا ليدونتيفيكاسيون ديال لي تيرم اللي قدام الاكس اس 4 خلاص هذاك الشيء اللي قدام اكس اس 4 واكس اس 4 غادي يكون ايكال ا 0. دونك غنجمع المعادلات ديالي اللي غادي يعطيوني هادشي كامل. يلا شنو يلا نجمعوا هادشي. يلا شنو عندي قدام الاكس اس 4 عندي اكس اس 4 عندي هنايا دونك بديت من هنايا عندي واحد الأ ناقص ما بقاش حيت عندنا 2 موان 2. اوكي 2 دونك هنا عندي واحد 0 سي بون. غندوز دابا الاكس اس 3 دونك في اكس اس 3 عندي واحد 8 ا بلس بي ناقص جوج بي بلس ناقص 8 ا. دونك هذا مشى مع هذا وبي ناقص جوج بي ناقص بي مشى غير بشويه. شنو عندي قدام اكس اس كاري عندي اكس او كاري اها دونك عندي كبير شي شويه دونك اكس او كاري عندي 6 بي زائد سي عندي هادشي كامل. دونك باش تتبع معايا عندي هادشي كامل غنقص منه هادشي ونزيد عليه قلنا او كاري نزيد عليه هادشي. يلا ناقص جوج سي ناقص 6 بي زائد سي هادشي كامل سويفون اكس او كاري. سويفون اكس شنو عندي دونك سويفون اكس عندي هذا ناقص هذا زائد هذا لا زائد صفر ما عنديش هذا. Monsieur, suivant à la puissance 3 plus B, B moins 2B plus B. ما درتش هاد بي هذا بلاتي سويفون اكس اس 3 عندي هذا ها هو باش جينا زيرو. ناقص هاد الشيء وي دونك اكس اس 3 باقي هاد بي هذا دونك بلس بي هنا دونك هنا غادي يولي زيرو. اوكي مزيان. فين وصلنا دابا وصلنا للاكس سويفون اكس قلنا عندي 4 سي بلس 6 بي موان 4 سي وهنايا ما عنديش الاكس. اوكي سويفون اكس وشنو هما الاعداد بقات ليا غير جوج سي بغيت لي عدد زائد هادشي كامل شحال كيساوي اكس او كاري. دونك اون دوطخ تيرم كيساوي 0 اكس على بويسونس 4 0 اكس على بويسونس 3 بلس اكس او كاري بلس 0 اكس بلس 1 باش نديرو ليدونتيفيكاسيون ديال لي تيرم. سي بون. دونك هذه خلاص ما تعطيني والو خلاص هذه مشات ليا ديجا مشات ليا هذه ما عنديش. هنايا قلنا حتى هذه غادي تمشي ليا حيت عندي زائد بي دونك هذا هنا عندي الزيرو وهنا عندي الزيرو.
suivant x au carré, je voulais qu'il y ait des simplifications. moins عندي b. x à la puissance. 12 لازم شي غير بشويه. دونك هنا شحال بقات لي ناقص سي. دونك ناقص سي 12 مع واحد التالي تمشي غتبقى لي غير 12 ا ياك. دونك 12 ا اكس او كاري بلس والتحته هذه مشات مع هذا تبقى لي 6 بي اكس بلس 2 سي كتساوي اكس او كاري بلس 1. مسيو يعني كاين واحد موان بي اكس على بيسونس 3 حيت عندنا بلس بي موان 2 بي. إنا اكس دونك هادشي كيدوق شي شويه. هادوك الاخر واحد تاع فلوريسون. اخر وحدين 8 a plus b moins 2 b moins 8 a. 8 a مع moins 8 a و b moins 2 b هي moins b moins bx à la puissance 3. كتهضر لي على هادي. آه. هادي زيرو قلنا جات زيرو حيت عندي بي بلس بي هي جوج بي ناقص جوج بي هي زيرو. دونك سويفون اكس 3 ما عندي والو ياك. هاديك بلس b لتحت. بلس بي دازت حتى هي نورمالمون كتبان هنايا. اوكي دونك سي بون. دونك جيسبر حيت انا في ليكرون ما كيبانليش بزاف شي بحال الورقه والستيلو. دونك جيسبر يكون هادشي هو هذاك. اذا من هنا كتبان لي من ليدونتيفيكاسيون ديال ليتا كتبان لي بان 12 ا est égal à 1 6 b est égal à 0 و جوج c est égal à 1. دونك هنا يمكن لي نستنتج بان a est égal à 1 sur 12 و c est égal à 1 demi و b est égal à 0. OK donc شنو هي la solution particulière en fin de compte هي قلنا a x au carré b خلاص ما عنديش suivant x زائد 1 demi. OK دونك فاش كيعطيك بولينوم دوزيام دوغري شويه كتكون شويه بينيبل باش تلقى لا سوليسيون بارتيكولير. ابري كتقول لا سوليسيون جينيرال دونك سي ليطاب 3 لا سوليسيون جينيرال. شنو هي y بي زائد y sans second. Donc il y a 1 sur 12 x à la puissance 3 plus 1 demi plus قلنا alpha plus avec nu x exponentielle alpha x avec alpha au nu appartient à R. OK, c'est bon? Oui, c'est bon. لا بلاتي هنا راني لقيت غير كيو مازال انتم هنا راه لقيت غير كيو مازال خصني نضربها في اكس او كاري اكسبونونسيال اكس. لا هادشي اللي درت هنا راه غير حددت به غير كيو حديت هذيك كيو دي اكس. من هادشي كامل قلنا بان كيو دي اكس هي 1 sur 12 اكس او كاري بلس 1 demi. وشنو هي لا سوليسيون بارتيكولير قلنا هي كيو دي اكس فوا اكس او كاري فوا ليكسبونسيال اكس. داكور دونك هنايا ما ننساش هادي اكس او كاري fois x au carré exponentielle x plus h. C'est beaucoup plus. Je vais prendre le PDF واضح. Donc 1 sur 12 x au carré plus 1 demi x au carré exponentielle x plus avec alpha plus bêta x exponentielle x. Voilà. شنو نطلبوا مني دابا نشوفوا ندير شي حاجه كاع كوسينوس لا دوزيام فوا. اوكي ندوزو لهادي الرابعه. يلا حاولوا تفكروا لي فيها. دونك كتبوها كلشي كتبها بعدا كتبوها الاتصال ديالكم باش نحط لكم لا ميثود وانتم حاولوا تلقاو لي لي سوليسيون. اوكي كلشي كتبها 10 كوس 25 سي. سينو نحط لكم هنايا داك. دونك غادي نرجع ليكواسيون. حنايا دابا في هذه الحاله الثانيه الا كانت جي دي اكس كتكتب على هذا الشكل. يلا حاولوا تصوبوا لي عاد نفيريفيو. ها هي ليكواسيون قدامك.
monsieur عافاك فين هي؟ ما طلع لكمش؟ ما باين لكمش؟ طالع لي هنا 3 ما طلعش واحد كابسول ديكرون؟ طالعة اللي فيها الكوسين ديسكوسينيس. هي 4 وي هي النيميرو 4. صافي نخدموا هاد لا ميثود هذه اللي فوق منها ها هي نشوفوا واش تعرفوا تلقاو ولا. دونك هنا متفقين بان هاد ليكواسيون هذه راه كتكتب على هذا الشكل هذا هو ليكسبونسيال ديال واحد الفا اكس. في هذه الحاله شنو هو ليكسبونسيال؟ هنا راه بحال اللي عندي هذا الشيء مضروب فاش في اكسبونسيال 0 اكس، يعني اكسبونسيال ديال الفا اكس، الفا هنايا هو الزيرو. اوكي، وشنو هي بي 1 دو اكس و بي 2 دو اكس؟ هما دوك لي دو كونستونت، هما 10 و 25 حتى دوك راه بولينوم بدوغري زيرو. سي بون. يلا بداو بعدا قلبوا لي على لا سوليسيون سون سكون مومبر وعاد ندوزو لا سوليسيون بارتيكولير. اوكي سي بون. اوكي دونك نرجعوا لها. قلنا l'équation
4. Donc 4, y2 prime ناقص 4 y prime plus 13y est égal à exponentielle, نحاول نبين la forme, exponentielle 0x 10 cosinus 2x plus 25 sinus 2x. هنا اللي خصكم تركزوا مزيان بانه نفس لارغيمون اللي في الكوسينوس هو اللي عندي هنايا، يعني كوسينوس الا كانت عندك هنا كوسينوس اكس وهنا سينوس 2 اكس هاد لا ميثود ما خداماش. اوكي، خص ضروري يكون عندهم نفس لارغيمون نفس تيتا. اوكي، دونك اول حاجه غادي نقلب على 100 سكوند. اوكي، دونك ا solution générale de l'équation 100 secondes. Donc, il y a l'équation caractéristique. Il y a R au carré moins 4 plus 13 est égal à 0. Donc, il y a normalement, ok, donc je delta. Normalement, delta est négatif. Donc, 4 au carré stage moins 4 fois 13. Ok, donc هنايا تجيني 16 ناقص 4 في 3 12 4. دونك 16 ناقص 52 ان شاء الله تعطيني دونك 16 52 ناقص 16 هي موان 36. اوكي، دونك هنا دلتا هي نيجاتيف. دونك شنو هما لي راسين؟ نقلب على لي راسين كومبلكس، غيكونوا دو راسين كومبلكس. هو ناقص بي موان، دونك هاد ناقص 36 كيفاش يمكن لي نكتبها؟ هي 6 اي ici c'est tout au carré le tout au carré. Donc ناقص 6 اي مقسوم على 2 و R2 هي 4 plus 6 اي على 2. دونك هنايا الفوق غتجيني 2 moins 3 اي والتحت 2 plus 3 اي. داكور، دونك شنو قلنا فاش كيكونوا لي سوليسيون كومبلكس؟ الا تفكرتوا دونك فاش دابا راه كنهضر غير في لا سوليسيون الاولى هنايا، يعني في هذا لوكا غنقلب على ليكواسيون 100 سكوند. دونك 100 سكوند الا كانوا دو كونجيك كومبلكس لا سوليسيون كتكتب على شكل اكسبونسيال الفا اكس افيك الفا هو لا بارتي ريال ديال هذاك لو كومبلكس، لامدا كوسينوس ديال بيتا اكس وبيتا هو لا بارتي ايماجينير. داكور، دونك نكتبها غير هذه كنعاود نكتبها هنايا وصافي. دونك هنا اللي كيري الدور ديال الفا هو 2 وبيتا هو 3. داكور، دونك شنو غادي تجيني؟ غتجيني y exponentielle de قلنا اكسبونسيال ديال الفا اكس 2 اكس واحد لامدا على لا كونستانت لامدا الكوسينوس 3 اكس بلس واحد بيتا ما نديروش بيتا نسميها نو سينوس ديال 3 اكس avec lambda et nu appartiennent à 1. Donc on a l'équation ديال ou la solution générale ديال l'équation sans second membre. Ok, très bien, on ne pas donc avec chez Wada. Idem. En deux, d'abord la solution particulière. C'est donc équation, solution particulière. يلا شنو قلنا لا فورم ديال هذه ليكواسيون هذه كتكتب على شكل قلنا اكسبونونسيال الفا اكس. دونك غنكتبها هنايا جي دو اكس قلنا هي 25 كوسينوس 25 ولا 10 كوسينوس دي اكس 10 cosinus des x plus 25 sinus 2x. D'accord? قلنا نضربها في واحد l'exponentielle 0x. دونك هنا شنو كاين الدور ديال الفا هو هذا الزيرو هذا وبيتا هو الجوج. ياك؟ دونك كاين ديك
سي بون كنرجع لهنا شنو قلنا لي سوليسيون بارتيكولير قلنا الا كان هذاك الفا بلس اي بيتا ني با راسين كنكتبها بحال هذا الشكل دونك شنو هو الفا بلس اي بيتا دونك الا درتي الفا بلس اي بيتا غادي تجيك 0 بلس جوج اي واش هذا راسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك ولا لا واش كينتمي لي سوليسيون Non. لي با ماشي سوليسيون ديال ليكواسيون كاركتيرستيك دونك راني في الحاله الاولى هذه اذا هنايا كنكتبها على هذا الشكل هذا تو سامبل لطيفه شنو هو لي نون راسين إلا عندك الميكرو بلاتي هنايا باش ما نخلطوش ها هما لي غاسين هاد الفا ما عندها حتى علاقه بهاد الفا دونك غادي نسميها معرفتش خليها الفا هكا غادي نسميها الفا بريم باش ما تخلطلكش مع هاد الفا ديال لي غاسين دونك شنو هما لي غاسين اللي عندي هنايا عندي 2 ناقص 3 اي و 2 زائد 3 اي ياك وشنو قلنا حنايا حنا كنا كنقارنوا هاد الفا هذا هاد العدد اللي قدام الاكسبونسيال زائد اي بيتا وبيتا هو هذا هو جوج يعني 0 بلس جوج اي واش 0 بلس جوج اي غاسين ماشي غاسين ياك متفقه معنا الا عندك الميكرو من الافضل تاكتيفيه باش اوكي سي بون دونك هاد الفا غير هنا سميتو الفا وصافي بامكانك تسميهم باش ما يتخاطروكش الفا وبيتا اللي عندي هنايا اوكي دونك سمي هادي الفا وبيتا والاخرين نسميهم الفا بريم بيتا بريم دونك هذا الفا واحد وقلنا بيتا 3 اوكي اذا شنو قلنا لي سوليسيون الا رجعنا لهنا كنكتبها على شكل اكسبونونسيال الفا اكس فوا الكوسينوس بلس سينوس وهاد كيو شنو هو الدوغري ديال هاد كيو ما تنساوش بان الدوغري ديال هاد كيو هو كتبتها هنا كوم رومارك هو لو ماكسيموم ديال لي دوغري ديال بي 1 و بي 2 اوكي دونك انا نحطها لكم هنا باش يبان لكم لا فورمول ديال دونك قلنا عندي اكسبونسيال ديال 0 اكس هنا عندي 10 ياك 10 كوسينوس 2x plus 25 sinus ديال 2x ياك دونك شنو اللي كيلعب الدور ديال P1 و P2 هما هاد 10 هذه هي P1 هذه هي P2 هذا هو الفا x اوكي وهذا هو بيتا x دونك شنو هو الدوغري ديال P دونك الدوغري ديال P1 هو 1 هو 0 كيساوي الدوغري ديال P2 اللي حتى هو 0 اذا شنو هو الماكسيموم في هاد لي دوغري هو 0 نيت دونك حتى الدوغري ديال كيو غتكون 0 حتى هي حيت هي الماكسيموم سي بون اذا كيو غادي تكون كونستونت تو سامبلومون اذا نكتب لا فورم دونك اذا y بي غتكون كتكتب على شكل شنو قلنا كيو دو اكس او لا كيو ان دو اكس كوسينوس بيتا اكس هي كوسينوس جوج اكس زائد كيو دو اكس سينوس جوج اكس دونك غنكتب لكم كلشي اكسبونونسيال 0 اكس ياك هذا هو لا فورم افيك الدوغري ديال كيو قلنا كتساوي 0 يعني هاد كيو 1 و كيو 2 سون دي كونستونت يعني نكتب على هذا الشكل كوسينوس جوج اكس بلس بي سينوس جوج اكس هذه هي ايكغيك بارتيكول ابخي خصني نحدد هاد او بي شنو هما اوكي دونك التحديد ديالهم دابا راكم عرفتو شنو غنحسب الديريفي دونك الديريفي ديال هادشي هي ناقص جوج ا سينوس 2x زائد جوج بي كوسينوس 2x شنو هي y دو بريم بي هي ناقص 4a كوسينوس 2x ناقص 4b
sinus de x. إذا كنشد هادو كنعوضهم في ليكواسيون حيت لا سوليسيون قلنا بارتيكولير سوليسيون علاش سميتها سوليسيون سيتي كتفيريفي ليكواسيون يعني y دو بريم بي ناقص 4 y بريم بي زائد 13 قلنا 13 y اوكي زائد 13 est égal à quoi est égal à 10 cosinus 2x plus 25 sinus 2x. غنعوض كل حاجه بقيمتها ابخي ندير ايدونتيفيكاسيون ديال لي تاع يلا دونك هنا الا خصكم تردوا شي معايا البال دونك فهاد التعويض ناقص جوج ا اولا y دو بريم دونك هادي ناقص 4 ا cosinus 2x ناقص 4 b sinus دونك انا كتبت له تيرم هذا ناقص 4 y بريم y بريم هي ناقص جوج ا sinus 2x زائد جوج b cosinus 2x انا كتبت y بريم بلس 13 y جو بونس هنايا ياك 13 y هو 13 y زائد 13 y بي دونك زائد 13 a cosinus 2x plus b sinus 2x هادشي كامل شحال كيساوي 10 cosinus 2x plus 25 اوكي دونك لحد الان واش كلشي متفق معايا وي اوكي كلشي غادي معايا مزيان دونك هنا بقى تردوا معايا البال مربوط نذكر شي حاجه سي بون بور تو المون هنا غير عوضت y دو بريم و y بريم دونك عوضت هذه وهذه وهذه ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي يلا هنا عندي ناقص 4 ا كوسينوس 2 اكس نجمع دوك اللي فيهم كوسينوس 2 اكس هنا عندي كوسينوس 2 اكس غنجمعهم ونعمل بكوسينوس 2 اكس كوسينوس 2 اكس اذا ناقص 4 ا هنا ما ننساش واحد ناقص 4 جوج بي هي ناقص 8 بي وهنا عندي 13 ا اوكي زائد غنجمع عاوتاني اللي قدام السينوس ديال جوج اكس دونك في السينوس ديال جوج اكس ها هو باش ما ننساهمش فوالا دونك ناقص 4 بي زائد 8 ا زائد 13 بي اوكي دونك جمعت لي تيرم كامل هادشي كامل كيساوي 10 كوسينوس 2 اكس بلس 25 سينوس 2 اكس اوكي هنا عندي دي سامبليفيكاسيون ناقص 4 زائد 13 هي 9 ا ناقص 8 بي كوسينوس هنا عندي ناقص 4 زائد 13 دونك حتى هي زائد 9 بي زائد 8 ا سينوس ديال 2 اكس كيساوي 10 كوسينوس بلس 25 سينوس دونك حتى هنا يمكن لي ندير ليغاليتي هذاك الشيء اللي قدام الكوسينوس كيساوي داك الشيء قدام الكوسينوس داك الشيء قدام السينوس كيساوي داك الشيء قدام السينوس ليه داكوغ دونك 9 ا ناقص 8 بي ايت ايكال 10 و 9 بي بلس 8 ا و 8 ا بلس 9 بي ايكال 25 اوكي دونك هنا غادي ديروا التعويض وديك الشيء راكم كتعرفوا غتلقاو بان ا تكون هي 2 و بي تكون هي الواحد دو سوفينير غتلقاو ا ايكال 1 و بي هي بلوتو بي ايكال 1 دونك بي ايكال 1 والآ تكون هي الواحد سينون دونك تحسبوا الدلتا شنو هو الدلتا هنايا 9 ناقص 8 9 شحال غادي يعطيني هنايا 9 في 9 81 ناقص 8 في 8 اوكي دونك تجيني 81 زائد 8 في 8 64 اوكي دونك تجيني 5 6 8
14 هي 45. دونك هذا هو الدلتا. دونك الا بغيتي ا شنو كدير دلتا ا مقسومه على دلتا، يعني بحال اللي ما عرفتش ديجا قريتو هاد لي زيكواسيون هادو، كتشد هاد لابارتي ديال ا هاد لي كوفيسيون اللي قدام ا كتعوضهم بهاد 10 و 25. اوكي الا بقيت هنا عاقل 10 25 موان 8 9 هذه هي الدلتا، وتقسمها على الدلتا اللي حسبت انا قبيلات هي 145. دونك هنا تجيك 90 10 في 99 ناقص مع الناقص دونك 8 في 25 هذه 8 في 25 دونك 8 25 هي 200 دونك 200 على 145 دونك 290 على اوكي. دونك هنا ما كاينش الراسيون دونك كاين اللي حسبتها معنا لقيتي ا اللي ايتيكال 2 ولا بي ايتيكال 2 دونك هنا نحتاج هادشي اوكي هي 2 اوكي. ولا بغيتي بي كدير دلتا بي دونك هادي رابيد تاع المتقاطبه. دلتا بي شنو كدير كتشد هاد لي كوفيسيون ديال بي كتعوضهم بهاد 10 25 اوكي وكتسد دلتا دونك تسعود ا يعني هاد تسعود هادي وهاد 8 كتحطهم بلاصتهم وبالنسبه لبي كتعوضها ب 10 25 وتقسم على الدلتا اللي هي حسبتها قبيله هي 145. دونك هذا غير ميثود رابيد باش ما لكمش هنا بالنسبه لي 9 في 25 حتى هذه فيها شويه الحساب دونك 9 في 25 ابخي عندكم كالكيلاتريس ماشي مشكل 9 في 25 ناقص 80 دونك كتعطيني 145 دونك كتعطيني فوق 145 وتحت 145 اللي هي بي تيكال 1 سي بون. دونك هادشي اونتر بارونتيز دونك بي هي الواحد و هي الجوج. اذا انت لقيتي y بي دونك لقيتي لا سوليسيون ديالك. اذا لا سوليسيون بارتيكولير شنو قلنا ا كوسينوس يعني كوسينوس ديال جوج اكس بلس بي سينوس ديال جوج اكس. اذا سي شنو هي لا سوليسيون جينيرال هي لا سوليسيون بارتيكولير بلس لا سوليسيون ديال سون دوموند هي كوسينوس جوج اكس وهنا راه لقيت اوكي زائد جوج سينوس ديال جوج اكس هذه هي بي زائد لا سوليسيون سون سوغومون شنو قلنا هي لقيناها هي اكسبونسيال جوج اكس بلس اكسبونسيال جوج اكس لامدا كوسينوس ديال 3 اكس بلس بيتا ولا غاما ولا نو سينوس ديال 3 اكس avec lambda au nu appartient à R. ياك عندي 3 اكس تما ياك 3 اكس اوكي سي بون فهم هادشي. كاين دي كيسيون كاينين دي كيسيون في هاد لابارتي دونك ضروري الدراري اللي لا جاو جداد حاولوا ضروري تشوفوا لابارتي ديال الكور حيت الكور هنا مهم وشرحت هاد لي زاستيوس هادو دابا كنابليكيهم على دي زيكزامبل وصافي. بيان سور كلشي خصو يقاد ريزومي ديالو ديال هاد الشيء ايكواسيون ديال بروميير اوردر كيفاش غادي نتعامل معها دوزيام اوردر كيفاش نحط فيش وتعلموا تبقى تلصقوا مثلا في البيرو ديالك تبقى تلصق هاد الشيء حيت فاش كتفيق اون فوا كتشوف مثلا ايماجيني معلق واحد هاد لا ميثود هادي معلقه مثلا في الشومبر ديالك اون فوا كتحل عينيك كتشوفها كتسد عينيك كتشوفها دونك اوتوماتيكمون تحفظ لك بلا ما تحس. دونك تعلموا ديروا هاد لا ميثود هادي وكتسمى جو بونس برين مايند مابين. دونك كاين لوجيسيال اولي كتبوا غير مايند مابين اوكي. هاد مايند مابين كتعطيك واحد الخطط الذهنيه يعني كتكتب كدير واحد الخطط الذهنيه وكتامبريميها وكتحطها باش كتجيك شويه سهله الحفاظه. اوكي دابا صيفطكم واحد اللين ديال واحد الاخر وحاولوا المشكل فيه اوكي دونك بامكانكم تخرجوا غير لا فورم وتكتبوا فيها داكور سي بون.
اوكي دونك كنشوفوا هذيك الاخر اللي قلت لكم ما عرفتش صراحه واش كيحطوها ولا ما كيحطوهاش. نورمالمون غالبا كيحط لكم شي فورم اللي هي ايزي، يعني شي فورم ديجا كتعرفوها، هذوك جوج لي فورم اللي قلنا، ما يمكنش يحط لك شي حاجه غير داكشي. دونك في هذه الحاله الثانيه بلوتو ليكواسيون الثانيه كنلاحظ بان هاد لا فورم هذه ما ديسكوتيناش كاع هذه. اوكي هنا شنو كتلاحظ عندك بولينوم زائد شي حاجه فيها الاكسبونسيال زائد شي حاجه فيها الاكسبونسيال. دونك هاد لا فورم حنا ما درناش بي دو اكس زائد اكسبونسيال اكس الفا اكس زائد اكسبونسيال بيتا اكس. اوكي دونك هاد الحاله ما عندناش كاع، عندنا بي دو اكس فوا ليكسبونسيال. اوكي بولينوم فوا ليكسبونسيال. دونك هنايا غنوريكم لا ميثود ديال هذه، كنحاول نكتبها بهذا لا فورمول. دونك جوج. اوكي دونك قلنا y دو بريم ناقص 4y بريم زائد 3y est égal à 6x plus 1 plus exponentielle ou la 4 exponentielle x plus 8 exponentielle ناقص x. دونك في الحاله الاولى ليكواسيون سون سكومون سهله كتخرج باري. دونك كنقلب على ليكواسيون كاركتيرستيك. دونك دابا راني في ليكواسيون سون سكومون كنحدد ليكواسيون كاركتيرستيك اللي هي r او كاري ناقص 4r زائد 3 كتساوي صفر. دونك هنا لي سوليسيون دلتا غيكون هو 16 ناقص 4 في 3. دونك 16 ناقص 12 اللي هي 4. دونك R1 لا سوليسيون الاولى تكون ناقص بي ناقص غاسين ديال 4 ناقص 2 مقسوم على 2. 4 ناقص 2 هي 2 على 2 اللي هي 1. و R2 هي 4 زائد 2 مقسوم على 2 اللي هي 6 على 2 كتساوي 3. اذا فاش كيكونوا لي غاسين ريال y او لا سوليسيون سون سكومون شنو قلنا كتساوي؟ تكون دابا حفتوها يلاه نعاود نفكركم. دونك فاش كيكون exponentielle de كل لي x plus bêta. زيكسبونسيال وي هي الحاله الاولى فين هي دلتا بوزيتيف كيكون عباره عن دي زيكسبونسيال لامدا اكسبونسيال بلس بيتا اكسبونسيال. دونك لامدا اكسبونسيال 1 اكس زائد بيتا اكسبونسيال ناقص 3 اكس افيك لامدا et بيتا ابارتيان. دونك هنايا لا سوليسيون سون سكومون ما تلقاوش فيها مشكل. المشكل دابا في ايكغيك بارتيكولير. دونك بالنسبه لايكغيك بارتيكولير دونك هنا كنلاحظ بان لو سكون مومبر مالو اي لا سوم. دونك لو سكون مومبر مالو اي لا سوم ديالاش ديال 3. دونك دو 3 فونكسيون. دونك اي لا سوم ديال اول حاجه ديال واحد البولينوم. اوكي البولينوم ديالي هي 6x plus 1 degré 1. Donc 6x plus 1 d'un exponentiel ديال واحد l'exponentiel k1x avec k1 هي 1. وهذا الواحد اللي سولتك واش غاسين ولا ماشي غاسين، واش كينتمي لي غاسين؟ قلنا كينتمي لي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. ها هو الواحد عندي هنايا وي ها هو. دونك كينتمي لهنا زيد. والاكسبونسيال الثاني اكسبونسيال k دو x avec k2 كيساوي في هذه الحاله هو قلنا k2 هو موان 1 دونك موان 1 مالو ني با غاسين ما كينتميش لي غاسين. سي بون. دونك هنايا لا ميثود هي غادي نشيرشي واحد لا سوليسيون بارتيكولير اللي غادي تكون لا سوم حتى هي ديال هاد الطروا هادو. بحال اللي عندك y دو بريم بحال عندك هذيك ليكواسيون ايت ايكال واحد البولينوم وايكواسيون وحده اخرى نفس ليكواسيون ايت ايكال اكسبونسيال كا اكس وايكواسيون ثالثه. دونك لي سوليسيون غادي تكون لا سوم ديالهم ثلاثه بهم. سي بون. دونك هذه هي لا ميثود. فاش كتكون عندك جي دو اكس كتكتب على الشكل ديال لا سوم ديال بليزيور فونكسيون انت شنو كدير؟ كتجي لهنا مثلا غادي تعتبر بحال هادو ما كاينينش. دونك ستيلو اوكي
غتعتبر بحال هادو ما كاينينش، يعني عندك غير بي دو اكس، غتقلب على لا سوليسيون ديالها، هذه كنعرف الشكل ديالها حيت عندها غير بولينوم. ابري فاش تسالي معاها غترجع غادي تضرب على 6 اكس زائد 1 على 8 اكسبونسيال ناقص اكس، ياك، وتقلب على ان سوليسيون ديال هذه حتى هي معروفه حيت عندي اكسبونسيال الفا اكس فوا البولينوم اللي هي 4 اللي هي دو دوغري 1. وفاش تسالي من هذه اوكي غتضرب عاوتاني على هاد الجوج هادو وتخلي غير 8 اكسبونسيال اكس وتقلب عليها. دونك لا سوليسيون بارتيكولير التاليه غادي تكون لا سوم ديال 3 سوليسيون بارتيكولير كل وحده بوحدها. سي بون مفهوم هاد ليدي؟ اوكي دونك هنا قلنا بان الا كان لو سكون مومبر اي لا سوم ديال 3 فونكسيون، دونك حتى لا سوليسيون، دونك انا نكتبها لكم نكتبها مزيانه، دونك حتى دونك غادي نقلبوا نو زالون شيرشي على ياش على اون سوليسيون، نشيرشي اون سوليسيون اللي غادي تكون مكونه دونك بارتيكولير بيان سور اللي غادي تكون حتى هي لا سوم، دونك كي سوا لا سوم دو 3 فونكسيون. بالنسبه الى كانت عندي بولينوم شنو قلنا فاش كتكون عندك اون ايكواسيون ديفيرونسيال كتساوي بولينوم حتى لا سوليسيون بارتيكولير غادي تكون نفس لا فورم ديال هذيك البولينوم. اوكي يعني حتى لا ايكغيك بارتيكولير نسمى ايكغيك بي 1 غتكون كتكتب على شكل ا اكس بلس بي عندها نفس لا فورم ديال هذه. وشنو قلنا فاش يكون عندك ليكسبونونسيال وهذاك ك 1 غاسين شنو قلنا لا سوليسيون بارتيكولير كيفاش كتكتب الى عقلتو قلنا كنديروا ا اكس او لا اكس ياك فوا ليكسبونونسيال ديال هاد ك اكس دونك اكسبونونسيال اكس وكي دو اكس شنو غادي تكون شنو هي الدوغري ديالها بلاتي باش نكون متفاهم. ضربوا دابا على هذا، دابا راني ضرب على هذه وضرب على هذه، هاي اللي عندك غير هكا. شنو قلنا هنايا شنو هي البولينوم اللي عندي هنايا شنو هي البولينوم نحط هنايا الفا. شنو هو الفا؟ الفا هو 1 وبي دو اكس هو 4. الا سولتك قلنا هاد الفا مالو واش غاسين ولا ماشي غاسين؟ غاسين ياك. اذا شنو قلنا لا سوليسيون بارتيكولير فاش في هذه الحاله هذه كتكتب على شكل ياش كتكتب على شكل اكس على بيسونس ام وام في هذه الحاله هي 1 فوا اكسبونونسيال اكس فوا كيو دو اكس ياك عقلتوا عليها. وشنو هو الدوغري ديال كيو دو اكس؟ قلنا هو الدوغري ديال بي دو اكس يعني غادي يكون كونستونت اون كونستونت حيت الدوغري زيرو. اذا هذه هي لا سوليسيون بارتيكولير في هذه الحاله هذه. سي بون وي يلاه سي قول له بالنسبه للاخرين كلشي. دونك هذه هي ليدي فاش كيكون عندك لا سوم ديال 3 ديال لي سوليسيون كتطبق هاد لا فورمول الميثود هذه. انا خصني نرجع للفورم الاصليه. داكور هنا قلنا عندي بلس 8 اكسبونسيال ناقص اكس هنا 6 اكس بلس 1. اوكي اذا ها هي لا سوليسيون الثانيه و y بارتيكولير 3 شنو غادي تكون؟ شنو قلنا في الحاله الثالثه؟ يلا دابا رجع عاوتاني نفس البولينوم غادي نضرب على هذا الشيء كامل ياك بحال الا عندك هذا الشيء تيكال اكسبونسيال. دونك شنو هو الفا هنايا؟ هو الناقص 1. قلنا ناقص 1 ني با غاسين. وشنو هو بي دو اكس هنايا؟ هو 8. دونك فاش ما كيكونش الفا غاسين شنو قلنا y بي شحال كتكون كتساوي؟ اولا داك ام شحال كيكون كيساوي داك ام قلنا كيساوي 0 يعني تكون اكس على بيسونس 0 فوا اكسبونسيال ناقص اكس فوا كيو دو اكس. وكي دو اكس قلنا الدوغري ديالها غادي يكون هو الدوغري دو بي دونك غتكون حتى هي كونستونت و اكس على بيسونس 0 هي 1. دونك لا سوليسيون الثالثه غتكون هي اكسبونسيال ناقص اكس فوا ا. ابري غادي نقلب على دوك لي كونستونت. داكور دونك نضرب على هادشي ونخلي 6 اكس بلس 1 بلس اكسبونسيال اكس 4 قلنا 4 اكسبونسيال
4 اكسبونسيون اكس. داكور. اذا شنو هي لا سوليسيون الثالثه هنايا؟ قلنا y تكون هي هنا درت سينو نسميها اوكي دونك نسميها سي اكسبونسيال ناقص اكس. داكور. دونك هذه غادي تكون قلنا سوليسيون لهذه y دو بريم ناقص 4 y بريم زائد 3 y est égal à 6x plus 1. هذه غادي تكون سوليسيون ناقص 4 y بريم est égal à 4 exponentielle x. وهذه هي لا سوليسيون ديال y دو بريم ناقص 4 y بريم 3 y est égal à قلنا 8 exponentielle ناقص x. اوكي دونك هاد y كتفيريفي هاد ليكواسيون، هادي كتفيريفي هادي كتفيريفي هادي. هادشي اللي قلنا دابا. يلا بغيت نحدد y1 غنمشيو نغومبلاسيو لا ايكواسيون في ليكواسيون ديالها، في هاد ليكواسيون حيت كتفيريفي هي هاد ليكواسيون، ما كتفيريفيش ليكواسيون الاولى. اوكي كتفيري غير هاد ليكواسيون. سي بون. دونك نعوضها هنايا. يلا نحسبوا y1 شنو قلنا هي ax plus b. y prime 1 هي a y de prime 1 هي 0. اذا غادي نعوض في ليكواسيون ديالي y دو بريم قلنا هي 0 ناقص 4 a زائد 3 فوا ax plus b est égal à 6x plus 1. دونك ناقص 4a ياك ناقص 4a زائد 3ax زائد 3 b est égal à 6x plus 1. إذا 3a est égal à quoi? est égal à 6 وناقص 4a زائد 3b est égal à 1. هنا يمكن لي نخرج a هي 1 هي 2. اوكي وهنا يمكن لي نستنتج b تجي ناقص 4 فوا 2 هي ناقص 8 ناقص 100 تمشي ليه هي 9 دونك 3b est égal à 9 دونك b est égal à 3. دونك ها لقيت y1 هي 2x plus 3. داكور. نقلب على y2. دونك y2 قلنا كتساوي x اكسبونسيال x وكتفيريفي ليا هاد ليكواسيون هادي. يلا نقلب عاوتاني على y بريم. دابا عرفتو لا ميثود هي اكسبونسيال x زائد x اكسبونسيال x لي اكسبونسيال x 1 plus x y2 بريم 2 هي اكسبونسيال x 1 plus x زائد اكسبونسيال x fois 1. دونك هي اكسبونسيال x 2 plus x. غادي نعوض عاوتاني في ليكواسيون ديالي. دونك شنو قلنا y2 بريم ناقص 4 y. اوكي دونك y2 بريم اللي هي 2 زائد x اكسبونسيال x ناقص 4 y بريم اللي هي 1 زائد x اكسبونسيال x زائد 3 y زائد 3 x اكسبونسيال x. هادشي كامل شحال كيساوي 4 اكسبونسيال x. اكسبونسيال x. داكور. دونك هذا مشى مع هذا غتبقى ليا 2 زائد x ناقص 4 x زائد 3 x est égal à 4. دونك هنايا ناقص 2 تمشي ليا تولي ليا 6. هنا عندي x هنا تجيني ناقص 3 x زائد 3 x دونك تجيني 0 x. ما قلنا شحال لا بلاتي y2 لا بلاتي هنا راه نسينا واحد الأ حيت قلنا كيو دي إكس كتساوي أ هنايا تساوي ولا ما كتساويش. إيكغيك هنا راه كاين واحد أ سميتها أنا بلاتي فين درت أ. أوكي دونك باش ما نخلطوش دونك هنا راه عندي كيو دي إكس قلنا كتساوي كونستون دونك كتساوي واحد أ سميوها أ بريم ولا أ واحد غادي نسميوها أ زيرو.
هذه A1 وهذه نسميوها A2. اوكي كاين تما واحد A. دونك هنا غادي تبدلو شنو غادي تبدل؟ اللي درت ليكسبونس A1. دونك A1 تبقى هنايا A1 وهنايا خصني نعمل بواحد A. اوكي دونك فاش ندير ليكواسيون ديالي. دونك دابا راكم عرفتوا لا ميثود. جو بونس عندي سيونس من هنا واحد جوج دقائق. اوكي دونك هذه حتى نصيفطها لكم. بالنسبه ل Y3 حتى هي نديرو نفس لا ميثود ونخرجوا لا سوليسيون. ابري شنو غادي تقول لا سوليسيون بارتيكولير؟ هي لا سوم ديال هادشي كامل. دونك كتقول بان Y بارتيكولير هي Y1 زائد Y2 زائد Y3. اوكي ولا تلقى لا سوليسيون جينيرال غادي تزيد عليها هذيك لا سوليسيون الاولى اللي لقيناها هذه الاولى باش تلقى الجينيرال. اسكو سي كلير؟ دونك زدنا هاد السويعه غير باش نخدموا ساعه نص ساعه ونص غير باش نعطيكم ايديا كيفاش كنحلوا هاد لي سوليسيون هاد لي زيكواسيون سوغومون. ابري كما قلت لكم بقى نرجعوا لهم اشاك فوا. دونك اشاك اكزامان غادي نديروا مينيموم واحد ليكواسيون ديفيرونسي. مي جو بونس لا ميثود ديال لي زيكواسيون ديفيرونسي راه باينه يعني ما تلقاوش مشكل فيها. خصكم ترينيو فيها شي شويه. هنا المشكل قلت لكم باش كيعطيكم مثلا بولينوم زائد ليكسبونسيال زائد واحد لا فونكسيون وحده اخرى. دونك هذيك الساعه خصك دير هاد لا ميثود هذه يعني خصك تقلب على 3 ديال لي سوليسيون بارتيكولير. اوكي وي بروف. اوكي كاين دي كيسيون؟ دونك الاخرين حاولوا تصوبوا هادو اللي باقيين. ضروري تصوبوا لي هادو اللي باقيين باش تعرفوا لي ديفيكولتي اللي عندكم. هنا عاوتاني عندي واحد الحاله ديال الكوسينوس ايبربوليك مع الكوسينوس دو زيكس. دونك حتى هي دابا نشوفوها. هنا بالنسبه للكوسينوس على كوسينوس 3 شنو غادي ديروا؟ اول حاجه خصكم تلينيريزيوها يعني تكتبوا على شكل كوسينوس ا اكس. تقلبوا على لينيريزاسيون هي الاولى. دونك فاش تقلبوا على لا لينيريزاسيون تولي تكتب على هذا الشكل هذا كوسينوس مثلا ا اكس بلس سينوس ا اكس. اوكي تبقوا لا ميثود ديال الاكسبونسيال يعني هذه وهذه نعطيها في هذه لا فورم هذه. دونك فاش تلينيريزا غادي تولي بحال هكا. هذيك الساعه تبقى نفس لا ميثود. اوكي وتا هادو حاولوا تساليهم ليا كاملين واللي لقى شي مشكل يحطوا ديال البروميي اوردر. بالنسبه مع الشكل اللي كان قالت لي هذيك ا اكس كاين اللي ما كيحسبهاش كاع يعني هذا الانتيغرال هذا كاين لي بروفيل كيقول بلا ما تحسب لي انتيغرال يعني كتب لي غير الانتيغرال وصافي خليها بحال هكا. وي سي سا. دونك هادو كاين اللي كيقول لهم كاين اللي كيقول لهم حسب. دونك نتوما على حساب لقيتي الوقت حسبها ما لقيتيش الوقت ما عرفتيهاش ولا ضيعت الوقت خليها بحال هكا. داكوغ مي نتوما وقيلا قالت لكم هكاك حيت مازال ما دخلتوا لي زانتيغرال لا ولا درتوا لي زانتيغرال هما الاولى. لا لا ما حنا اول درس درنا هو لي زيكواسيون ديفيرونسيال. دونك عليها حيت مازال ما قريتوا لي زانتيغرال دونك قالت لكم خليوها لي سو فورم انتيغرال. ولكن حنا دابا زدنا حتى لي فونكسيون ا دو فاريابل. قالت لنا لا سيونس جايه نديرهم دونك وقيلا ما نديروش لي زانتيغرال. ما ديروش كاع لي زانتيغرال. اوكي دونك شكون اللي عنده لي فونكسيون بليزيور فاريابل الى ايكول هذه نصبر شي نصبر شي. داكوغ دونك وقيلا غير نتوما ما كاينش شي وحده عندهم لي فونكسيون بليزيور فاريابل. اللي عنده يكتب وي ويقول لي غير ان انسى ما يبرشي. اوكي جو بونس غير نتوما اللي عندكم. دونك كنحاولوا تا هو نسرقوا لها غير واحد السويعه بحال هكا وندير لكم غير اللي رابيل عليها حيت غير نتوما اللي عندكم دونك ما لقاوش في لي زيكزام بزاف. دونك ندير لكم غير شي سيونس بوحديتكم. هي فيها بحال التيرمو نورمالمون ديجا شفتوها في التيرموديناميك اللي كنتو قريتو التيرمو راكم عرفتوا كيفاش كدير الديريفي بارسيال كيفاش صراحه ما قريناش الثيرموديناميك. نتوما يلاه قريتو التيرمو دابا؟ لا ما عندناش حتى العام الجاي عندنا في اس 3. داكوغ اوكي دونك نتوما عندكم بروغرام مخربق هادشي باش اللي نصام مرونه ماشي بحال ما عندناش بحال كلشي. وي داكوغ دونك دابا نديرو لها شي سويعه ديالها ندير لكم لي رابيل خصكم تكونوا عارفين. ابخي لي زيكزارسيس خصكم نتوما تحاولوا ديروا واحد ليفور. داكوغ
D'accord. اوكي يلا كاين دي كيسيون دونك مازال نرجعوا لهاد لي زيكواسيون حتى تحفظوهم مزيان دونك انايا صراحه ما عنديش الوقت باش نكمل هذه دوك هي طويله يعني بحال كتخدم هنا 3 ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال في دقه واحده باش كيعطيك هاد لا فورم هذه راه بحال يعطيك 3 ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال خصك تحلهم مثلا بحال الثلاثه هادو اوكي دونك هنا فين كاين شويه الصعوبه فين هي بعد هاد ديال الكوسينوس ايبربوليك شنو غادي ديروا اون فيت دونك غير نعطيكم غير اون ايدي هاد الكوسين كنعرف بان الكوسينوس ايبربوليك شنو هو راه هو لي زيكسبونسيال اكس بلس اكسبونسيال ناقص اكس ياك فاش تضربوا في الكوسينوس غادي طيح في اينا فورم غطيح في لا فورم ديال اكسبونسيال الفا اكس فوا الكوسينوس ديال جوج اكس وهاد لا فورم كنعرف هي اللي كنهضروا عليها هي اللي هضرنا عليها بلس اكسبونسيال ناقص الفا اكس سينوس مثلا ديال جوج اكس كوسينوس ديال جوج اكس دونك شنو غادي ديروا هنا حتى انا دير نفس الميثود اللي درت دابا غتقلبوا على سوليسيون بارتيكولير بحال اللي عندكم غير هذه بوحديتها سوليسيون بارتيكولير بحال اللي عندكم هذه ولا سوليسيون بارتيكولير جينيرال تكون هي لا سوم ديالهم بجوج هذه غادي تكون سهله حيت كنعرفوا لا فورم ديالها دونك كاينه في القاعده حتى هذه سهله حيت كاينه في القاعده وانتم ساليتوا اوكي دونك هاد الكوسينوس ايبربوليك حولوه ليكسبونسيال عاد بداو تخدموا خلاص هذه راه باينه هذه كتشبه القاعده اكسبونسيال الفا اكس فور كوسينوس دونك كتبقى هذيك لا فورمول هادشي اللي حتى هذه باينه حتى هي قاعده هذه القاعده هذه اللي هضرنا عليها هنايا هذه كتشبه هذه غير هنا بي 2 كتساوي 0 دونك ما عنديش سينوس عندي غير لا بارتي اللي فيها بي 1 بي 2 كتساوي 0 وتهبطوا عليها ما كما قلت لكم هذا الكوسينوس 3 هي اللي فيها المشكل خصكم ديروا لا لينياريزاسيون تكتبها على شكل كوسينوس ا اكس بلس سينوس بي اكس يعني تحيد البويسونس كنحيدوها بهذيك لا ميثود ديالنا راكم عرفتوها كتعوضوا الكوسينوس بالاكسبونسيال اي تيتا بلس اي اكس بلس اكسبونسيال كديروا مستبقه عامه مرتبه 3 وابريك عاوتاني كترجع للكوسينوس اوكي دونك حاولوا بعدا ديروا فيها ايفور عاد نكوريجيو سي بون يلا اللي عنده دي كيسيون دونك هذه غير سيون هذه ما دخل وي فهمتي l'exercice الاول ديال premier degré monsieur نقدروا نقولوا l'équation الثانيه غير لا solution homogène ليكواسيون لا solution l'équation الثانيه هنايا خليوها سوفر انتيغرال وهنيو راسكم دونك حتى لا هذه solution دابا كوريجي حيت صراحه عندي دابا سيونس واحد دابا دخلت في اوكي سينو الا لقيتو فيها مشكل كاملين نصوبوها ماشي مشكل نديروا لها حتى شي سينو ماشي مشكل صافي نشوفوا راسك شنو قلتي قلت لك ماشي زعما الا كان عندك الكوريجي زعما ماشي مشكل غير صيفطوا لنا باش بلا ما نبقاو نضيعوا الوقت كل مره في اوكي سي بون اوكي دابا نقاد لكم كوريجي وندوزو لكم اوكي كاين دوطخ كيسيون يلا مع السلامه تنشوفوا دونك هاد لي سيونس ما محسوباش هذا غير سيونس ابار دونك ماشي اوفيسيال اون فوا غادي نلقى وقت دونك لي سيونس اللي ما غاديش يكونوا محسوبين ما غاديش يكون عندهم بروغرام يعني غير اون فوا نلقى شي وقيته مثلا ساعه ولا ساعتين قبل غادي نقول لكم طلعوا اللي طلع هي هذيك اللي ما طلعش غادي يلقى لونغوجيسترون اوكي يلا مع السلامه ميرسي مسيو دو ريان مرحبا